Hello guys, j'espère que vous allez bien على خير وبخير. فاليوم غادي نهضروا على العقد النفسية اللي تتكون في الطفولة ديالنا واللي تتكبر معنا ولا ما خدمناش عليها وعرفناها فتشكل لنا واحد المشكل كبير من بعد. واحد الحاجة مهمة هي أن الناس كاملين عندهم العقد ديالهم، ولكن فاش تنختلفوا في الطريقة كيفاش نتعاملوا مع هاد العقد ديالنا وفي لو سونس اللي تنعطيوه ليهم. واول عقده غادي نهضر عليها واللي هي في مجموعه ديال الناس، يعني واحد العدد كبير كيكونوا عندهم، هي الكومبلكس دانفيريوريتي، هي عقده النقص. فعقده النقص تجي من الطفوله وتتركب في الطفل اللي كان ما معترفش به ككيان كانسان من الطفوله ديالو، فكانوا لي بارون ديالو لاغين الوجود ديالو ككيان معاهم. هذا كيبرهوش ما تيفهم والو، واش حتى البراش غادي يجيو يتحكموا فينا انسي دو سويت. فالوجود ديالو تيكون ملغي في وسط العائله ديالو وما كاين حتى شي احترام للوجود ديالو كشخص وكفرد من افراد العائله. ولو بيغ سيكو تقدر الكرامه ديالو ما تحترمش قدام الناس كاملين، قدام العائله، الجيران، الاهل، الاصدقاء. فهاد الطفل هذا ملي تيكبر بهاد لو كومبلكس تيولي تيديفلوبي واحد جوج ديال لي ميكانيزم ديال لو ديفونس. فاول ميكانيزم دو ديفونس اللي عنده علاقه بهذا كومبلكس دانفيريوريتي، فان هاد الطفل هذا ملي غادي يكبر غادي يكمل الخدمه اللي بداوها والديه من قبل، اللي هي انه غادي يكمل يلغي الشخصيه ديالو في وسط الحضور ديال الناس وفي وسط المجتمع وفي وسط الدراسه وفي العمل وبزاف د الحوايج. فاوتوماتيكمون غيولي يعاني من لا تيميديتي، غيولي يحشم انه يقدر يهضر قدام الناس، يحشم انه يفرض الوجود ديالو قدام الناس، فاي حاجه يقدر يقول لها ما تيعبرش على الكيان ديالو. ثاني ميكانيزم اللي غادي يكون اي اكتيفي الدري ولا غادي ديفلوبيه ملي غادي يكبر باش يغطي على ديك لو كومبلكس دانفيريوريتي، هو ميكانيزم ديال لا سوبيريوريتي. فغادي يولي يعبر على الوجود ديالو الكيان ديالو باي طريقه في اي موضوع في اي مجلس بواحد الطريقه اللي ماشي هي كوريكت. مثلا غادي يكون تينتقد بزاف، تيطيح من الناس اللي قدامه. علاش؟ لانه في الداخل ديالو فهو الا هبط من لا بيرسون اللي قدامه فتيطلع من القيمه ديالو. هادشي في التفكير اللي عنده هو. فهو بالضبط داك الانسان اللي تنقولوا عليه حكار. فهذاك الانسان الحكار فهو تيكون سوفون مقموع في الطفوله ديالو وفي الصغر ديالو، داكشي علاش تيمارس هاد الضغوطات على الناس وتيتسمى حكار. وثاني كومبلكس غادي ندويو عليه اليوم واللي كاين بزاف شائع عندنا في المجتمع ديالنا هو لو كومبلكس دو كولبابيليتي، عقده الذنب. فمنين تجي ديك العقده ديال الذنب؟ العقده ديال الذنب هما دوك الاطفال اللي كان في الصغر ديالهم ما كانش عندهم الحق انهم يغلطوا، وما كانش كذلك عندهم الحق يجيبوا نقاط خايبين مثلا. فهاد لا بيرسون ملي تتكبر تتولي اكزيجونت مع راسها واكزيجونت مع الناس كذلك، فديما تتخبى مورا واحد الماسك اللي هو بيرفكسيونيست. ولكن مورا داك لو ماسك ديال بيرفكسيونيست تتكون هي الطريقه الوحيده في اللاوعي ديالها باش تثبت الوجود ديالها قدام الناس، قدام لونتوراج، قدام لي بيرسون، العائله، لا فامي، الاصدقاء. فغالبا هاد لي بيرسون تيكونوا بينير، سوا زيرو سوا واحد، يا اما انت الاول يا اما انت ما كاينش نهائيا وما تتسوى حتى حاجه. وحاجه اخرى اللي تضر بزاف هاد الناس هادو، فانه تيولي حاس بانه ريسبونسابل على اي حاجه. اي كارثه وقعت في العالم في بزاف د الحوايج تيولي هو ريسبونسابل على اي كارثه وقعت في لونتوراج ديالو، في لو موند اونتي. اي فشل تيولي بسببه، اي سقوط تيولي بسببه، في المجاعه اللي كاينه في العالم حتى هي بسببه، الموت ديال كينيدي حتى هو بسببه. الوغ اي حاجه تيتحمل المسؤوليه ديالها. ثالث كومبلكس غادي نهضر عليه اليوم هو لو سيندروم دابوندون. فالانسان اللي تيخاف انه يتخلى عليه الناس ويتخلى عليه لونتوراج والناس اللي قريبين ليه. وباش نعرفوا لي زوريجين ديالو عاوتاني غادي نرجعوا لايام الطفوله الجميله. فملي تيتخلق لو بيبي تيكون ديبوندون بزاف لا مامون ديالو. فداك لا ديبوندونس اللي تكون لا مامون ديالو، هذيك لا ديبوندونس ديالو تكون عندها علاقه بلا سورفي ديالو. فتتعلم كيفاش ياكل، كيفاش يتمشى، كيفاش يلبس، كيفاش يغسل. ولكن تتكون واحد لا ديبوندونس اللي حتى هي ايموسيونيل. فهاد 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 العلاقه هذه، ف باغ اكزومبل الا الام ديالو سافرات، في اللاوعي ديالو تي انتربريتي هاد الديمارش ديالها على انها تخلات عليه. فهذه العلاقه اللي تتكون، يعني الاحساس اللي تكون في اللاوعي ديالو الانسان ملي تيكون بيبي، العلاقه اللي تتكون بالوعي ديال الانسان فانه ملي تيكبر وتيولي بيحس بان الام ديالو ما عطيهاش الاهتمام. فملي تيحس داك الطفل بانها كانت ما مهتماش بيه وكانت متخليه عليه ما تديهاش فيه، اون فوا تيكبر تيتكون عنده ديجا في الطفوله ديالو واحد لي ميكانيزم. وباش تعرف بان هذا الانسان عنده هذا المشكل، هذا الكومبلكس ديال لا ديبوندونس افيكتيف، فسكو فيما تيدخل في شي علاقه، فاين فوا تيدخل مع علاقه مع واحد لا بيرسون تيولي شادو قابط فيه كيف ما تنقولوا قبط العمى في الظلمه، خايف ان داك لا بيرسون يتخلى عليه حتى هو.
دونك تيخنقو تيدير لي ما اي لي بي باش يبقى شاد. واخر كومبلكس غادي نهضر عليه اليوم هو لو كومبلكس ديال لا ريفاليتي فراترنيل، العقده ديال المنافسه الاخويه. فهاد العقده هذه تتكون ملي تيكونوا الوالدين تيقارنوا الطفل ديالهم مع واحد تيغ بيرسون. دونك باغ اكزومبل مع الاخ ديالو، مع الاخت ديالو، مع الجار ديالو، مع ولد خالته، مع لا كوزين ديالو. فمع اي مهم تتكون في العلاقه ديالهم واحد الشخص ثالث، طرف ثالث. فهنا تدخل في واحد فايت هضرت عليها في واحد لا فيديو، تتكون واحد العلاقه ثلاثيه، لا ريلاسيون تريونغولير. فهذا الانسان هذا اللي مريض بهذه العقده هذه تيتركب فيه واحد الميكانيزم اللي هو انه خصو ديما يكون عنده واحد الطرف اللي يتنافس معاه قدام واحد الطرف ثالث واحد اخر ويثبت الوجود ديالو. الا ما كانش داك الطرف اللي غادي يتنافس معاه ما تيكونش هو مرتاح واليز. فملي تيكبر الانسان تيولي تيقارن راسو مع اي واحد تلاقى به، كيف ما كانت لا ريلاسيون ديالو مع داك لا بيرسون، سواء ان امي، سواء ان امورو، سواء خطيب، سواء من لا فامي، ديما تتقارن راسك. ونزيدكم واحد الكومبلكس تفكرتو عاوتاني واحد اخر، هو الكومبلكس دانسيكوريتي. فهاد العقده هذه هو داك لا بيرسون اللي تيكون ديما عنده واحد المخاوف، خايف من المستقبل، خايف من المرض، خايف من توقع شي حاجه، ديما هو عنده يعني تخوفات من اي حاجه غادي توقع ليه في لونطوراج ديالو، في المستقبل، فتيكون عايش بواحد الخوف. فهاد الكومبلكس تيكون تيتربى واحد جوج حاجات. فهاد الانسان تيكون تربى في واحد لو كادر اللي ما عندوش لي روبير ديالو، ما عندوش لي ريفيرونس ديالو. دونك ما تيكونش عنده واحد لو كادر اللي تيكون محتاجو واحد الطفل في الصغر ديالو. ثاني حاله اللي تتكون في لو كا ديال الطفل، فهو اللي تيكون مثلا لي بارون ديالو تيكونوا تري ريجيد معاه، فتيكونوا صارمين مع الطفل ديالهم. وماشي هي الوالدين اللي تيكونوا صارمين معاه، حتى المدرسه. ففي الدار وفي المدرسه تيكونوا فارضين عليه واحد طريقه العيش، واحد لو كادر اللي ما خصوش يخرج عليه، يعني خصو يبقى متبع ومتقيد بدوك القوانين اللي سانينها له لي بارون ديالو وفي ليكول ديالو. فتفرضوا عليه واحد القناعات اللي ما متوالمينش مع دوك القناعات الداخليه اللي عنده هو ديالو. فملي تيكبر داك الطفل، فكيف قلت لكم ملي تيكبر تيديفلوبي واحد جوج حويجات. تيولي داير واحد اول حاجه تيدير واحد الزون ديال دو كونفور ديالو اللي ما تيقدرش يديباسي وما يقدرش يخرج عليه. ثاني حاجه انه تيكره داك لو كادر اللي كان عايش فيه في الصغر ديالو. دونك تيبدل المعتقدات، تيولي عنده كره كبير لاي حاجه تتفكر في دوك المعتقدات ودوك القيود اللي كان فيهم في الصغر ديالو، في داك لو كادر اللي حطوه فيه لي بارون ديالو وليكول. وهذا الشيء نقدروا نشوفوه بزاف في المعتقدات الدينيه. فكاين واحد النوع اللي ما تقدرش تحاور معاه وما تقدرش يعني الا قصتي تعاورتي معاه وديباسيتي معاه لي ليميت، بحال تتقيسو في الكينونه ديالو وبحال شككتي في الوجود ديالو. دونك تشوفو تيهجم عليك بواحد الطريقه اللي هي عنيفه. فاليوم هضرت على لي كومبلكس اللي ممكن انهم يكونوا عند بزاف اي واحد فينا عنده دي كومبلكس في الصغر. دونك اليوم في هاد الكابسول هادي هضرت على لي كومبلكس. كابسول جاي ان شاء الله غنحاول نوريكم كيفاش تغلب، غنحاولوا كيفاش كل واحد يتغلب ويديباسي دوك لي كومبلكس اللي عنده العقد. الوغ واني اي حاجه مهمه هي ديال اليوم، لانك خصك ديجا تعرف شنو هي العقده اللي عندك، شنو هو الكومبلكس اللي كابر معاك انت من الصغر. فإلا حددنا المشكل نقدروا ديك الساعه نعالجوه. Alors, je vous aime, prenez soin de vous, à la prochaine, Inch'Allah.